محمود ابو العباس رئيس لجنه دعم الدراما من قبل رئاسه الوزراء. راح اسالك سؤالين اثنين، اول شيء توصف لنا انطباع هذا المكان عليكم كفنانين عموما وعلى المواطنين المدنيين خصوصا، وثاني امر راح نسولف عن الندوه، فاول شيء نبدي بختام المهرجان اليوم اخر يوم. يعني اكيد واحد هنا يتنفس بشكل صحيح حضاره كامله ومتجدده ان شاء الله بمبدعيها في العراق. هذا المكان يعني واحد يشعر بالفخر لما يدخل له، لأنه كل التاريخ ينصب في هذه الحواضر الكبيرة التي ربما تحمل رموز مهمة في ذاكرة الإنسان العراقي منذ تأسيس الحضارات يعني ولحد الآن. فإحنا سعيدين أنه يكون هناك مهرجان في بابل، لأن هذا المهرجان بالتأكيد هو إضافة نوعية لأن نبعث برسالة إلى الآخرين أنه العراق ما زال يتنفس، والعراق ما زال حيا ويقدم كل ما هو جميل للإنسانية. من العموم إلى الخصوص، ندوة الدراما إذا صح التعبير ووصفتها صحيح، لماذا اختيرت هذه الأفلام أو هذه الكوادر بالذات من المسلسلات؟ ايش معنى هذه الأعمال؟ لربما تكريم مبدئي عن الأعمال اللي راح تفوز ممكن بالهلال الذهبي أو منتخبات عشوائية ممكن؟ هو لم يتبادر إلى الذهن حقيقة هذا السؤال، يعني سؤال ذكي من حضرتك، لكنه بوستر ال20 وبعض البوسترات ايش معنى هذه؟ هو اعتقد انتخاب خاص من قبل اللجنة العليا لمهرجان بابل للثقافات، وأظن أنه هذه شكلت حضورا كبيرا في السوشيال ميديا خاصة وفي المتابعات، واعتقد أنه كل الإضافات التي نشاهدها في هذه الأعمال هي بالنتيجة تصعد من قيمة الدراما، باعتبار الدراما تحتاج إلى دعم جاء هذه المرة من أعلى قرار بالدولة، وهو دولة رئيس الوزراء الذي ما انقطع من متابعة اللجنة باتصال مستمر بواسطة الصديق والأخ المستشار الدكتور عارف الساعدي الذي بذل جهدا كبيرا في الإشراف على هذه المنحة. ونحن الآن قدمنا 4 عروض، الخامس الآن معد هو قطار الموت، وهناك عمل اسمي حسن. وأخيرا راح نطلع من السلة الرمضانية أستاذ محمود. بالضبط، راح نقدم هذا العمل خارج رمضان، وهناك عملين آخرين، يعني هناك 4 أعمال قادمة في الطريق. شيء مفرح بصراحة إن شاء الله. يعني احنا كل ما هنالك نريد نؤكد للآخرين أنه الدراما العراقية تعيش حالة من التنافس الشريف. نعمل على تقديم أعمال درامية ترفع من سوية ذائقة المتلقي العراقي. أستاذ محمود أنا راح أشاكسك بسؤال أخير، حيدر شال خشمه ولا لا؟ حيدر ما يقدر يشيل خشمه، لأن حيدر أصلا هو متواضع وتربى في بيت متواضع، وهو يعني ليس لأن ابني. أنت قايل ليش حدك يشيل خشمه؟ أكيد لا، هو أصلا ما معد هذا الإعداد، لأنه أنا منذ طفولتي وهو يمثل سألني وقلت له أنه ما تستطيع أن تقدم، يجب أن تنظر إلى كل هذا التراث العالمي في التلفزيون والسينما. أنا أشوفه مثل دور العمر، يعني أعتقد دور العمر، ومثل ما كانوا وما زالوا يقولون ستار كوسر في ذئاب الليل، أعتقد ستكون هذه التسمية أيضا النقيب حارث الشهيد البطل الرائع العظيم. شرف كبير إن كعائلة أن يلصق هذا الاسم باسم ولدي حيدر، الفنان حيدر أبو العباس. شكرا جزيلا. شكرا يا حبيب قلبي.